انتو شعب كلاب، حقكم ربع ليرة. تعال استلم من عند عمك السوري لك اخو المنيوكة، تعال استلم استلم. WWHMMC production، رب الساحة على المايك 903. وهاي سردي لعيون اللواء الادلبي، ولعيون زكور الادلبي، ولعيون مياس الادلبي، ولعيون ربك يا حمود الادلبي، ولعيون اللي خلقك يا ضابط الادلبي، ولعيون رعد، ولعيون العقرب الادلبي، ولعيون محزم اللواء ابن امي فديت ربك. والله لشخ على مطلقات لبنان، لأن اللي بتقوم بتصلي في لبنان، لشخ على قبور لبنان، لشخ في جوامع لبنان، لنيك نساء لبنان، لنيك محرمات لبنان، لنيك لبنان بما أنجبت من سكس ودعارة، لشخ على أطفال لبنان، لنكح مطلقات لبنان، نعم لنكح اللي بتقوم بتصلي في لبنان، لشخ على شهداء لبنان، لنكح بنات لبنان، لك لنيك اللي بتقوم بتصلي في لبنان، لشخ على شهداء لبنان، العمل اشرب وعب الطسة ونيش خواتكم في كل حماسة، انفضهم إيري فوت من كسهم يطلع من راسه. لعمل نيك خواتكم بما انجبت من سكس ودعارة يا اخوات القحبة، بس خواتكم يا اخوات القحبة من طفل يرضع لشيخ يركع يا اخوات القحبة. يا اخوات القحبة اذا ترجعون تجيبون سيرة السوري للشخ في قبوركم يا اخوات القحبة، وانكح نساكم بما انجبت. وهاي بزاق على كساخ خواتكم، ولا عاد بدي اسمع صوتكم منكم عم تسب السوري. بكساس خواتكم ايها القحبة.